سلام من صفحة سافر مع ميرو. بودابست معروفة بالحمامات المي السخنة ومحطوطة كلياتها جوات قصور. شوفوا وراي المنظر ما أحلى، ولا رح نفوت على واحد منهم نفرجيكم المناظر جوا قديش حلوة. يلا. وهيك منظر القصر من برا، ومجرد انك فتت لجوا بتحس حالك صرت بغير عصر على الأخير. القصر مقسوم لقصر داخلي وقصر خارجي، وهيك المناظر بالقصر الخارجي كلها مسابح مي كتير كتير سخنة مشان تحس حالك مسترخي على الأخير، وحواليك هيك مناظر. المسابح يلي برا إلها درجات حرارة مختلفة من 35 في حتى بتوصل لل50، يعني بتحس حالك عم تنسلق جواتها مثل بيضة مسلوقة. ومن أحلى الشغلات اللي شفتها هنيك هي عالم عم تلعب شطرنج بقلب المسبح. لا ولا شي، هذا بس محل ببيع بطاطا مقلية. شوفوا لي على كمية التفاصيل والجمال. قسم الجواني بتحس حالك صرت مع الأمراء والملوك من هداك العصر، كله عبارة عن مسابح بتاخل عقل وكلها مزينة حواليك مناظر بتجنن. تحس حالك حرفيا رحت رحلة بالزمن، وبعد ما طلعت من هونيك حسيت حالي رجعت للواقع اللي نحن هلأ عايشين فيه، لأنه المناظر جوا من غير عصر على الأخير.